شوية يا ربي. قول لي تتزوجتي ولا باقي؟ لا لا خويا الياس. خاصك تزوج اصاحبي. لا. والو ما بقاوش. قالوا فيا شي هضره وهي قالوا فيا شي قالوا فيا مليون. الياس والله حتى قلبي بيض. انت زوين، انت زوين، انت زوين، وسترتي بنات الناس، وبنات الناس ما داروش بديك السترة، وبنات الناس ما نساو خيرك، ونساو بانهم كان كيطرشوا من البرد في جناب المحطات، وجيتي انت والدوش سخون والماكله وفرشتي وتزوجتي وكبرتي، وفي الاخر لا لا اكشوان اكشوان. اكشوان الله يرحم لك ميمتك وباك اكشوان، الله يرحم لك ميمتك وباك اكشوان. ما ندويش معاك انا كاع في هذا الموضوع. جا كبر قرا ستر غطى، في الاخر شنو جزاء الانسان؟ هو الخيانة. الله يحفظك اخا الياس، الله يخليك المهم العزيز اخويا الياس. اليوم قلتي الحقيقة، اليوم قلتي الحقيقة الياس. راه كنشوف كلشي بحال دونالد ترامب، انا راه اي حاجة كنشوفها انا. انت ود الناس، انت ود الناس، انت ماشي وانت باقا غتجيك بنت الناس اللي تستاهل وتستاهلك وحشام من راك عارف السي مصطفى. انت راك beau gosse وكتضحك الدريات، حيت الدريات ما بقاوش كيبغيو الزين، ولاو باغيين الدري اللي يضحكهم. مع هاد الكآبة اللي كاينه في الوقت دابا وهاد البرد اللي داير، ولات باغا الدريه اللي يضحكها. انت تكون زوين و dépression واش دير بك؟ كتضحك حتى بحال اللي ما خاصك حتى خير، كتضحك حتى بحال اللي ما خاصك حتى خير. مخدعه وجه.